الا عقدي تاني. الناس كلها خيبتها السبت والحد، وانا اللي خيبتي ما ردتش على حد. الساعة ب5 جنيه والحسابة بتحسب، الساعة ب5 جنيه والحسابة بتحسب. ان شاء الله تبقى تمتص في نظرك يا متولي يا ابن ستة العمشي، بابو كانت عمشي. عائلة الضخمة، كل شيء فيها علماء. تبارك الله على دكتور. محترمة. مهيمنة. كل شيء فيها علماء. الفيس واش من الفيس. عائلة العافية الضخمة، كل شيء فيها علماء. يقول هذا مو العقل لحد زايد وكيهبل، يا حافظ السلامة. إنهم فعلا أوباش حقيقيون، قصتهم مثيرة للشفقة. ايه، ماشي بصح، هي ديك الشيء مكياج. لا، ماشي بصح. ايه، كيستحمرونا ياك. وانت ما محتاجش يستحمروك اسك. الله يرحمنا ويعمر شرفنا حسام، امين يا ربي. يلا نشوف شكرا يلا. الفيديو ديال دابا عجبتني، كوني ديما بشخصيتك، ما تسمحيش في كرامتك مهما كان. لا اختي، واش انا نعيش انا مع شماتة كتلعب به المراه؟ داك كانت غتدخلو لحبس 30 عام ويسمح لها ونعيش انا معاه. سمح لي، انا ولفت في دارنا الرجولة واخا بالخساره، الرجولة واخا بالخساره، باش ما بغات. الراجل كيبقى راجل بمواقفه، هادشي اللي ولفت. السنيري، اهلا وسهلا، سلامي لبنان وسلامي للجميع، مرحبا بك عزيزتي لبنى. اختي لبنى، ما تثقيش حتى حد والله ينساك. شتي هادي ما كنثقش فيها، يتهنى من ديك الناحيه. صافي، ضربت ال vaccin، ضربتو، اللي عطاه الله عطاه. شتي هادي ما كنثقش فيها، واخا نبان لك بهلوله حضره الراس وهداك، ولكن اللي هنا هنا. ماما، ماما. زنوبة، عسلامة زنوبة، كاينة في الناظور، مرحبا بكم زنوبة، مرحبا بكم. احنا في محطة الناظور، وصلنا دابا راه 8:30 ديال الصباح. كان سفر متعب شوية، لكن الحمد لله على كل حال. كنتسنى يجيو عندي. نمشيو نعسو، ما نعسناش، والله ما نعسنا. شكرا بزاف لكل المتابعين اللي معايا، اللي ساندوني، اللي واقفين معايا في كل اللحظات ديالي زوينة والخايبه. شكرا لكل القنوات اللي كتدافع عليا بشراسة وما كتبغي تقيسني حتى حاجة. شكرا لكم جزيلا كاملين لكم، كنحماق عليكم. شكرا. راني دايخه، شوفوا زنوبه، خصني نديها للدار نبدلها ونوكلها وتنعس، وانا كذلك. عالم تاني، عالم اخر. عاوتاني خويت دماغي من داكشي ديال فاس. سبحان الله العظيم، ملي كتكوني في شي بلاصة كتنساي العالم، كتنساي كلشي. هادي على برا. هذيك خولة إحدى التوأمين، باقي التوأم الآخر الأشقر. هذا التوأم اللي كي داير البقدونس. المهم راني فرحانة بزاف حيت راني مع عائلتي. أحسن حاجة هي أنك تكون مع عائلتك، داكشي. واخا راني ما ناعسه، شوفوا وجهي كي داير، والله ما ناعسه. يلا نعست زينب وخرجت قبل لانها ما كتخلينيش، ولات متعلقه بيا واحد التعلق عجيب، ما كتخلينيش. خصها الا هزوها خصها تشوفني حداها. علاش ما خصهاش تكون متعلقه بيا بزاف؟ ماشي متعلقه بماما بزاف، حيت مثلا ملي ماما كتخرج مع بابا كيخليوها معانا. ماشي ضروري تبقى. فهمتك. متتبعين هنايا بزاف، شافتني وحده كتشوف فيا. كاينين بزاف الناس. ها؟ كيعرفوا كاينين بزاف الناس. كيتلاقاوكم؟ صحاباتي. ماشي غير حنايا. شنو؟ ماشي غير حنايا. مزيان. صحاباتي ما قدرتش نتحرك كلهم، ملي كتكون ما ناعسش ما كتقدرش تتحرك. هاد الغرض لو كان ما كانش ضروري وحاسم نقضيه، والله ما نكون خرجت. غادي تشوف الأعين كيما دايرين. شوف الأعين تنظر إلي تتفحصني. اليوم الجمعة خويا الدنيا خياط روتانا. مازالين كندورو. انا والكتكوته ديالي، انا والكتكوته عطب، انا والكتكوته ديالي. Dommage ما نقدرش نبينها bien، dommage. اوه والله يلا جينا على واحد الغرض غنسخفو، واخا ان المسافة صغيرة ولكن جريني. بنتي خليتها مع اختي مع ما فاقتش. احنا وصلنا للدار، جيت تكيت تجبدت. هذيك اسراء التوأم الثاني، توأم الزعر، جلسه كنتسناو باش غادي نمشيو، تجي الطوموبيل باش نمشيو، يجي باها ويجي الطوموبيل باش نمشيو بلاصة اخرى عاوتاني. عايشه جوال خوله ما عرفت فين كنت راها. هادي بسمه اللي كتسمعوا دابا، بسمه وقيله خوله كتبدل بسمه تسخيلو. خوله في عمرها شحال في عمر خوله اسراء؟ صافي غادي نمشيو دابا، يلا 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 اسراء، هبطي السيكان، هبطي المسائل، هبطي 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 كلشي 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 كله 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 هبط. البانطوفه نتاعك زينه، البانطوفه. ها. واش غير بانطوفه هادي المسحة. الطاعة زنوبتي ناسا. الحكة، جيت باش نتك، شدتني الحكة، شدتني الحكة، قلبت جارية لقيتها بحدية. وهلا سادي وهلا ايامي، اه هي البقة، ها هي البقة، تلمع باللقة، تلمع باللقة، هربت من الدار، هربت من الدار، ركبت سيارة، ركبت سيارة، مشيت لي الحماية قالت لي الرطارة. وهلا سادي وهلا ايامي، اه هي البقة، ها هي البقة، تلمع باللقة، تلمع باللقة، هزيت فاليجة، هزيت فاليجة، يا تونسيجة، يا تونسيجة، ركبت البابور طلعت شيفور. وهلا سادي وهلا ايامي، اه هي البقة، ها هي البقة، تلمع باللقة، تلمع باللقة، خذيت طيارة، خذيت طيارة، هبط في المطار، هبط في المطار، عرضني يا من قارة، قلت له وين ماشي، قال لي الحوار. وهلا سادي وهلا ايامي. اه هي البقة، ها هي البقة، تلمع باللقة، تلمع باللقة، اه هي حليلي جاية تجريلي. وهلا سادي وهلا ايامي، جيت باش نتكا، جيت باش نتكا، شدتني الحكة، شدتني الحكة، قلبت جارية لقيتها بحدية. وهلا سادي وهلا ايامي، اه هي البقة، ها هي البقة، تلمع باللقة، تلمع باللقة، هربت من الدار، هربت من الدار، ركبت سيارة، ركبت سيارة، مشيت لي الحماية قالت لي الرطارة. وهلا سادي وهلا ايامي، اه هي البقة، ها هي البقة، تلمع باللقة، تلمع باللقة، هزيت فاليجة، هزيت فاليجة، يا تونسيجة، يا تونسيجة، ركبت البابور طلعت شيفور. وهلا سادي وهلا ايامي، اه هي البقة، ها هي. هزن نوبتي. خبزة. روح مامي. يا خبزة عندي الحرور، خبزة بالحرور. زوبة يا زوبة يا زوبة زوبة. زياتي راه اختي الله يعطيك شي ضره بعدا. انتي انا بغيت لك الضره اللي تهبلك في حياتك، تخليك باش تخليك مشغولة بعدا، ما تلقايش الوقت باش تدخلي عندي ال live. حنان أوس اختي راه ما يمكنش نبجلو الراجل هاد التبجيل كله في الحياة ونعتبروا فقط ان الحياة رجل. حنا خدامين وعندنا ولادنا وعندنا مسؤوليات، كيفاش نبقاو مقابلين غير هاد الراجل وفين حنا شنو بغينا؟ شوف انا كنهضر لك حنان، كنهضر لك على وجهه نظري انا. وجهه نظري انا هي ان المراة ما تخدمش، تجلس في الدار، تقابل دارها وتقابل راجلها. هذه هي فكرتي انا. كنعطيكم وجهه نظري، تقبلوها تقبلوها، ما تقبلوهاش ما تقبلوهاش، هذه وجهه نظري. وفي ديك الوجود ديال المراة في الدار شنو كديري؟ راه كتقابلي دارك وتقابلي راجلك. هذا ماشي تبجيل. انا الا حطيت له حويجات ويلبس راه ماشي تبجيل، هذا واجب ديالي. اولا كنلبسو على حساب الذوق ديالي، كيكون عندي فرصة انه تخيلوا ملي كتكوني ما مزوجاش كتكوني كتدوري في الزنقة وفي الحوانت كتشوفي الحوايج ديال الرجال، كتشهاي كتقولي ما كرهت ان راجلي نلبسو هادي. كيعجبوك حوايج شوميزه، كيعجبك صباط سروال، هذيك هادوك ديال الرجال ما تقدريش تشريها وتلبسيها. ولكن الا كتفكري انا راجلي نلبس له هكا ونلبس له هكا، ملي كتزوجي هذيك راه فرصة كتعطالك، فرصة كتعطالك انك تلبسي الراجل على حسب ذوقك انت، شنو كيعجبك تشوفي الراجل لابس، هذيك هي فرصتك. ما عندكش شي فرصة اخرى تلبسي. هادشي اللي كنقصد. وكديري له البارفان اللي كتعجبك انت. هاد الحويجات هادي راه كتستمتعي بهم انت. هاد الحوايج راه ما عندكيش شي فرصة اخرى باش تحققيهم، ما عندكيش. كنبغي البنات يفهموا وجهه النظر ديالي. وانا فكرتي ان المراة ملي تزوج ما تخدمش، ما كنقول لكمش ما تخدموش، انا هكا التفكير ديالي.